أهلا بكم يا أصدقائي في سلسلة أدوار لكل افتتاح. كل فيديو في هذه السلسلة هيكون فيه أحد الأدوار التطبيقية على افتتاح معين لكي تخدمك في استخدام الافتتاح أو الدفاع المفضل لديك لو كنت تريد الدراسة الجادة مع المتعة باستخدام محرك البحث جوجل، وتكتب youtube/عصام حمودة، ثم تضغط على رمز القناة وستكون فورا داخلها. انزل لأسفل حتى تجد قسم الافتتاحيات وتختار أفكار افتتاحيات الشطرنج. ستجد فيديو أفكار افتتاحيات الشطرنج مقدمة تمهيدية. هذا الفيديو هام جدا لكي تتعرف على ما هي أفكار افتتاحيات الشطرنج بصفة عامة، وبعد أن تنتهي منه يمكنك المواصلة في رؤية الفيديو. والآن هيا نرى الفيديو. ما زلنا مع افتتاح الراي لوبز أو الطابق الأسباني، وهنرى في هذا الفيديو تفريع التكسير المتأخر في دور يمثل مدرسة الاتحاد السوفيتي في أوج عظمتها بين بطل العالم السابع فاسيلي سيميسلوف أمام جراند ماستر إيغور بوندرافسكي، اللي أصبح بعد اعتزاله مدرب سباسكي وحصل معه على بطولة العالم، ولكنه لعب النقلة السيئة E5 اللي مكنت سيميسلوف من تقديم بيادئه. ولكن ليس ذلك فقط، بل مطاردة الحصان، وهذه المطاردة مكنت سيميسلوف من اكتساح الرقعة بالبيادئ حتى فاز في النهاية. والآن هيا نرى هذا الدور السوفيتي بين إيغور بوندرافسكي بالأبيض أمام فاسيلي سيميسلوف في موسكو 1946. E4 E5 Knight F3 Knight C6 بيشوب E5 افتتاح الراي لوبز. E6 بيشوب A4 Knight F6 كاسل بيشوب E7 بيشوب تيكس C6. ده تفريع التكسير المتأخر في افتتاح الراي لوبز. عادة الأبيض لو ملعبش تفريع التكسير بيلعب نقلة زي روك E1 أو بيلعب كوين E2، لكن هو في الموقف ده لعب بيشوب تيكس C6 وكمل الدور دي تيكس C6. الأسود بيحتفظ بميزة اللي هي زوج الأفيال، وفي نفس الوقت بيبقى عنده عيب وهو البيدق المزدوج روك E1. الأبيض برضه في الموقف ده ممكن يلعب كوين E1 أو يلعب D3 أو يلعب نايت C3، إنما هو في الموقف ده لعب روك E1 وكمل الدور نايت D7. الأسود بيحمي بيدق E5 وفي نفس الوقت بيستعد للتبييت وبعدين يلعب F5 D4 E takes D4 كوين takes D4 كاسل بيشوب F4 نايت C5 كوين takes D8 بيشوب takes D8 نايت C3 F5. نقلة جيدة. ودلوقتي الأبيض لو لعب E takes F5 بيكمل takes F5 والقطعة السوداء مجالها توسع، ولذلك في الموقف ده الأبيض لعب E5. وبدءا من هذه النقلة هنلاقي بيادق الأسود هتكتسح الرقعة. كان المفروض بدل الأبيض ما يلعب E5 يلعب نقلة زي بيشوب G5 ويكمل التفريع بيشوب تيك G5 نايت تيكس G5 H6 بيطلب الحصان B4 بيطلب الحصان الأسود، وهنا بيتم تصفية الموقف نايت تيكس E4 نايت تيكس F تيكس نايت تيكس بيشوب F5 والموقف متساوي. ولكن الأبيض في الموقف ده لعب E5 وكمل الدور نايت E6 بيعرقل البيدق السالك وبيقلل من مجال الفيل الأبيض اللي على F4. وده طبعا تبعا لنظرية نيمزوفيتش اللي بيقول إن الحصان هو المعرقل المثالي، لأنه أولا بيمنع اقتراب القطعة الخصم من المربع D4 ومن المربع G5،
وفي نفس الوقت بيمارس تهديدات من موقعه اللي هو بيحتله. بيشوب دي 2 جي 5. البنادق بدأت في التحرك. الخطة هي زعزعة القطع البيضاء في الأماكن اللي هي بتحتلها، وحرمانها في نفس الوقت من الوصول لمواقع تانية قد تكون مؤثرة منها. التهديد الفوري للنقلة جي 5 هو لعب جي 4 والفوز بالحصان. رد الأبيض نايت اي 2. الأبيض بيحمي مربع دي 4 اللي هيروح لحصان اف 3 إذا الأسود لعب جي 4. سي 5. الأسود بياخد مربع دي 4 اللي هو الملجأ اللي كان هيروح له الحصان اللي في اف 3. لاحظ ان الأسود بيكتسح ببادئ الرقعة، وفي نفس الوقت بيحرم الأبيض من وضع قطعه في أماكن مؤثرة. بيشوب سي 3. الأبيض بيخلي مربع دي 2 علشان يلجأ له الحصان اللي في اف 3 لما الأسود يلعب جي 4. رد الأسود بي 5. الأسود بيهدد بلعب بي 4 علشان الفيل يضطر ان هو يرجع لمربع دي 2 تاني، وبذلك يجدد التهديد بجي 4 فائزا بالحصان. بي 3 بيفرغ مربع للفيل عشان يرجع له. بيشوب بي 7. نايت جي 3. جي 4. نايت دي 2. بيشوب اي 7. نايت اتش 5. الابيض لما ما وجدش مربعات ممكن يحتلها في الوسط بيحاول ان يوصل بحصانه لمربع هام زي اف 6. كينج اف 7. نقلة جيدة هنعرف معناها دلوقتي. نايت اف 1. كينج جي 6. دلوقتي الملك عاوز الحصان. لو الحصان تراجع لمربع جي 3 هيلعب اتش 5 ومهدد ب اتش 4، ولذلك الابيض كمل نايت اف 6. روك اي جي 8. الرخ بيمنع الحصان من الوصول لمربع دي 7 او مربع دي 5. ودلوقتي الحصان الابيض صحيح بيحتل موقع متقدم ولكنه لا يستطيع العودة. روك اي دي 1. روك تيكس. روك تيكس. روك دي 8. روك تيكس. بيشوب تيكس. الموقف تمت تصفيته ولكن تهديدات الاسود لسه موجودة. الاسود بيهدد ان يلعب نايت اف 4 وبيطلب بيدا جي 2 بالحصان وبالفيل، وفي نفس الوقت بيهدد بنايت اي 2 تشيك بشوكة للملك وللفيل اللي هيفوز بيه في النهاية، ولذلك الابيض كمل نايت اي 3. وهنا الاسود لعب اف 4. نقلة مذهلة. الاسود بيسيب بيدا جي 4 ولكن الحصان مش ممكن ياخده. لو الحصان اخد بيدا جي 4 هيلعب اتش 5 والحصان ملوش مكان امن يوصل له، او حتى لو الحصان راح لمربع دي 5 هيلعب سي 6 والحصان برضه ملوش اي مربع امن يقدر يوصل له، ولذلك الابيض لعب نايت دي 1. بيشوب تيكس اف 6. سيمسلوف اتخلى عن ميزة زوج الافيال ولكن من اجل الفوز بهذا البيدق في المستقبل. اي تيكس اف 6. بيشوب اي 4. الاسود عاوز بيدق سي 2. بيشوب بي 2. الابيض بيخلي مربع سي 3 للحصان. بي 4. الاسود بيحرم الابيض من مربع سي 3، ودلوقتي اصبح بيهدد بالفوز بالحصان بعد بيشوب تيكس سي 2. اف 3. الابيض صحيح بيهدد فيل اي 4 ولكن في نفس الوقت بيخلي مربع اف 2 للحصان. بيشوب تيكس سي 2. نايت اف 2. جي تيكس اف 3. جي تيكس اف 3. بيشوب بي 1. الاسود عاوز ياخد كمان بيدا اي 2. نايت اي 4. الابيض قرر التضحية ببيدا اي 2 في سبيل الحفاظ على بدءه على اف 6 وكمل الدور. بيشوب تيكس اي 2. نايت دي 2. الابيض بيتراجع بالحصان عشان يحمي بيدا بي 3 وفي نفس الوقت بيمنع الفيل الاسود من الحركة الى مربع بي 1، وكده اصبح الفيل الاسود محاصر. لكن في نفس الوقت الاسود حتى الان فائز ببدايين، وكمل الاسود A5 مستعد ان يلعب A4 ويضحي ببيدق في سبيل ان يحرر الفيل، وكمل الدور كينج F2 نايت D4. الاسود بيمنع حماية فيل B2 عن بيدق F6 ولذلك الابيض لعب بيشوب تيكس D4. اذا الابيض ملعبش بيشوب تيكس D4 ولعب مكانها نايت E4 عشان يحمي البيدق،
بيكمل نايت تيكس بي 3، نايت جي 5 بيهدد ان يلعب اف 7 ويفوز، نايت دي 4 بيرجع تاني وبيمنع حماية الفيل عن البيدق، نايت اي 4 بيحمي البيدق، نايت اي 6 ودلوقتي الاسود بيهدد ان يقدم بيادقه في جناح الوزير ويفوز، والابيض هنا يمكنه التسليم. ولذلك في الموقف ده الابيض كمل بيشوب تيكس دي 4 وكمل الدور سي تيكس دي 4، كينج اي 2، كينج تيكس اف 6 واخيرا الاسود اخذ البيدق، كينج دي 3، كينج اي 5، كينج سي 2. الملك رايح ياخد الفيل A4، بي تيكس A4، C5، A5، C4، A6، D3 تشيك والابيض سلم. ممكن نشوف احد السيناريوهات المحتملة ونعرف الابيض هيخسر ازاي. يعني لو الابيض كمل كينج B2 عاوز الفيل، بيكمل C3 تشيك بشوكة للملك وللحصان، كينج تيكس A2، سي تيكس D2، A7 والاسود بيرقي وزير والابيض بيرقي وزير، ودلوقتي الاسود بيكمل B3 تشيك، كينج B2، كوين C2 تشيك، كينج A1. طبعا لو الملك راح للA3 هيلعب كوين A2 تشيك ويفوز بالوزير، ولذلك في الموقف ده الابيض بيكمل كينج A1 والاسود بيلعب كوين C1 تشيك ميت. الحقيقة دور رائع لسيمسلوف ورانا فيه ازاي البيادق ممكن تكتسح الرقعة، ودلوقتي اقدر اقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم مع دور رائع جديد. واذا اعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل اعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.